سبحان الله، ما شاء الله، بارك الله في حسن صوتك، ما شاء الله، لست عليك. نعرہ تکبیر، عظمت قرآن، شیخ عیدی شعبان. لا والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك